Normalement على ال Pokédex اي لمت 38 بوكيمون، لمت 38 بوكيمون. عطانا super bonbon. Super bonbon هي طلع في ال niveau، تزيد niveau لأي بوكيمون نعطيوه super bonbon. Donc نعطيوها البوكيمونات اللي حشدنا بهم باش يتطوروا، باش يزيدوا في ال niveau نتاعهم. هذوما العاملات نتاع passage باش نتعداو من منطقة لمنطقة. Donc في كل منطقة ثم كيما نقولوا احنا مراقبين. هذا جسر ما نجمو نتعداوه الا كان بدا عندنا بسكليت. Donc تو باش ننافسو جميع المنافسين ال dresseurs الموجودين على الجسر هذا. التو بول. L'attaque نتاعنا هبط من الاول، نستعملو حاجة نارية باش نخطوها بوكيمون طائر. نبقى معاه. الغفري هذه كي يعملها يولي ينجم يقوي في الهروب نتاعو، في l'esquive من l'attaque اللي احنا نعطيوه. Donc نشوفو تو normalement باش يفصع هاك déjà évité l'attaque. نستعملو Flamèche ولا نستعملو Mach Punch كيف كيف، قاعد يقوي في المراوغة نتاعو من l'attaque. مشكلة. نفس الفازة يعمل فيها، يعملها 3 5 مرات وبعد يستعمل l'attaque نتاعو. Donc نكونوا مستعدين احنا والا نبدلو بوكيمون. نفس الحاجة هاك استعمل attaque تو كيما تشوفوا l'attaque نتاعو قوي super efficace déjà. نفس الوحدة يجنب l'attaque نتاعنا وقاعد يضرب باهي déjà مش يقتلنا. مش احنا تو زدنا نبدلو بوكيمون نحطو لوكسيو. ننصح نحط لوكسيو خير، هذه ما ثماش حاجة super efficace. كادابرا ما ثماش حاجة efficace كيف كيف. نحطو لوكسيو عنده super efficace الهجوم électrique كيما قلت لكم اهي. Attaque مش قوي الحمد لله. نستعمل étincelle كيف كيف éviter l'attaque. نستعمل chargeur هذايا يحضر l'attaque اللي بعد، يقوي روحه باش يحضر l'attaque اللي بعد électrique. يعني l'attaque اللي بعد نعملوه électrique يجي قوي برشا. Étincelle نعملو normalement يتعدى هاكا ويقوي ال défense نتاعنا spéciale. Normalement ça va. Ok. نرجعو لل centre Pokémon باش نداوي البوكيمون هذا، خاطر Chépanfeu déjà نقص برشا. donc نرجعو لل centre Pokémon باش نداوي بوكيموناتنا وبعد نرجعو. نرجع توكا للجسر متاعنا. نحاولوا نقتلوهم الكل. كما شفتوا البسكليت تهبط وحدها. نستعملو هجوم ناري. OK ça va. وليكسيو هو ليكسي مش ليكسيو، ليكسي يعني ليكسي هو يعني من كي يتطور يولي ليكسيو. donc ال niveau نتاعو باش يكون طايح شويه مقارنه ببوكيموناتنا احنا، يعني كي يبدا هجوم efficace normalement ينفع معاه. بونيتا هجوم ناري. بوكيمون ناري normalement، بوكيمون ناري ينفع معاه بوكيمون مائي normalement. الهجوم النارية ما تنفعش معاه، donc نستعملو Mach Punch حتى احنا بوكيمون ناري ما ينفعش معنا هجوم ناري. OK ça va. اما capacité جديدة مش تزيد لنا. Normalement 60 و100. خلينا نحيو واحدة قاعدة مغطي علينا على الكتيبة. OK هاكا يورا مانيش باش نقدرو نستعملوه يعني في الفيك نتاعنا، اما تو مخلينه خاطر ينفعنا شوية في حاجات، اما بعد مش نبدلوه. ليديا cycliste ايتورمي normalement بوكيمون ناري ينفع معاها، ينفع معاها بوكيمون ناري هجوم ناري normalement ça va. OK. بونيتا. نشانجيو بوكيمون، نستعملو بوكيمون داكوردو. احنا تو بوكيمون ميستوفي قاعدين نحضرو فيه، ميستوفي قاعدين نحضرو فيه للجولة القادمة، يعني لل badge الجاي. يلزمو هجوم مائي واحد ياخذ بخلاف ال pistolet هذا، ال pistolet نتاع الماء. ايتورمي كيف كيف بوكيمون ناري، هجوم ناري، ça va ينفع معاه normalement. Capacité. 30%. Attaque capable de toucher l'ennemi. لا. نمشيو من الجهة المغادي، ما ننساوش بعد نهبطو تحت الجسر، تحت الجسر فما برشا حاجات déjà. كما قلت لكم المنطقة هذيا ما نجموش نجيوها من غير دراجة، كان مش الدراجة ما نجموش نتعداوها. Lexi, j'aime un peu, normalement ça va معاه. باكي جربناها ça va معاه. إليكسي زادة. دائرة النار. Normalement اخر منافس لينا على الجسر. بيكاتشو بيكاتشو بيكاتشو، عندنا مدة على بيكاتشو. هما بوكيمون électrique نستعملو كيما نستعملو النار، نستعملو سلاح ناري. OK ça va. بيكا بيكا. OK normalement كملنا الجسر. نجمو حتى البقعة هذيك نجمو نزرعو فيها باش يعاودو يمتو المرة الجاية وناخذوهم. نزورو المنطقة كاملة. Donc نحاولو كيف هذي ما تبينش. Total soin يعني علاج كامل. نحاول نمشيو في الحشيش نلقاوش بوكيمونات نشدوهم. بونيتا بونيتا ما عندناش. OK بونيتا ما عندناش، نحاولو نشدوها بونيتا. ال niveau متاعها 14 وما عندناش منها، باش نضيفوها لل Pokédex بتاعنا. نستعملوا الكرة normalement ولا نستعملوا سلاح، نحاولوا نقصوها مرة أخرى. OK ça va ça va، المهم ما قتلناهاش. OK Poké Ball Poké Ball، عندنا ثلاث أنواع من الكرات. بسم الله. 3 4 واي بونيتا. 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 نضيفة البوكيدكس بوكيمون ناري، ال numéro نتاعو 90، نحطوه في ال PC. كيف كيف نشوفو في الأعشاب هوني نلقاوش بوكيمون sauvage واحد آخر، بوكيمون بري، نحاولو نشدوهم كي عندهم معناش منها باش نكملو البوكيدكس. OK ما عندناش منه déjà هذا، شو اسمه هو؟ ارشيومي. ارشيوميغ بوكيمون لا ما ينفعش معاه. استعملت ال charge ما استعملتش. OK قتلنا برشا. نستعملو سلاح ناري. OK ça va ça va، المرة الجاية نستعملو الكرة. بسم الله. أربعة واي بوكيمون جديد في البوكيدكس نتاعنا، أرشيومير. نزيد في البوكيدكس نتاعنا المعلومات نتاعو. بوكيمون فولاذي و psy ونفسي، acier و psy، يعني فولاذي ونفسي في نفس الوقت. نبعثوه لل PC bien sûr، نبعثوه للحاسوب. نكملو نزورو المنطقة. إن شاء الله ما عناش منه زاد. OK ما عناش منه زاد، ما عناش منه. مفوات مفوات normalement. قاعد نستعمل في النسخة الفرنسية مش النسخة الإنجليزية، خاطر ما عنديش اطلاع كبير بالإنجليزية، donc نستعمل في اللغة الفرنسية. OK تشد باهي. هذه شجرة نحاولوا نعملوا لها، نحطوا لها العسل باش تجيب برشا بوكيمونات بحذاها. OK كل شجرة هكا تلقى اللون نتاعها مختلف، نحطوا لها العسل باش تجيب شد بوكيمونات. هذا عندنا منه شديناه توا، كان بوكيمونات مازلنا كي شديناه. كي تلقى قدامه كورة نتاع البوكيمون يعني ملونة، يعني شديناه. donc نستعملو له بوكيمون هجوم ال sol، التراب، الأرض، يعني ينجم يغلبو هاكايو. OK ضربة ضربة. Ultra Ball déjà طلع على ال niveau 23 ومش يتعلم هجوم جديد هو ال Cyclone. نشوف شنو النوع نتاع ال Cyclone باش نقولو نشوفوه. هجوم normal، لا ما في شيء. Eject Pokémon، يبدل بوكيمون وكل شيء، لا ما يساعدونيش ما يساعدونيش. كايو عندنا منا منه، اما شديناها مش نستحقو نطورو بوكيمون ولا ونكثرو عدد البوكيمون في ال PC، حتى كل ما نكثرو عدد البوكيمونات في ال PC ينجمو يعطونا منهم، يعطونا حاجات اضافية. فما كرة بوكيمون anti-brûle، OK ضد الحرق. نحاول ندورو على الأعشاب الكل. ثم منافس. الجبلي أونيكس، normalement بوكيمون مائي نستعملو معاهم. عندك كيف حتى سلاح combat ينفع معاه، يا combat يا مائي. حطينا بوكيمون المائي نتاعنا حتى عاود حتى مستر بوي. نستعمل ال pistolet، نستعمل ال pistolet. OK ça va كيما قلت لكم اونيكس وكايو البوكيمونات الحجرية يستنفع معاهم، ينفع معاهم كان السلاح الناري والبوكيمونات النارية. كادابرا طلع في ال niveau نتاعو.